السلام عليكم شباب، صافا لاباس عليكم؟ كلشي بخير، صحه مزيان ان شاء الله. غادي نحاولوا نكملوا ليكزيرسيس ديالنا ديال لابياج دين فاصاد دين فارماسي. دونك وصلنا لليطاب ديال لي ماتيريو، يعني ديجا بريبارينا لي ماتيريو ديال لينوكس وديال الفيتراج. دونك غادي نشوفوا كيفاش نقدروا ان شاء الله نابليكيوهم على لا بورت دونطري ولا لا فيترين. دونك ديجا هنايا اورغانيزينا يعني لي زيليمون ديالنا في لي جروب. باغ اكزومبل عندي هنا لي بانس، دونك لي بانس اوتوماتيكمون غادي نعطيهم الماتيريو ديال لينوكس. عندنا دو ميثود باش نقدروا نابليكيو الماتيريو ديالنا. بروميير ميثود يعني نقدر نجليسي ديريكتومون الماتيريو ديالي للجروب. هنا غير واحد المساله باش تعرفوا بالنسبه للجروب، يعني الى ابليكيت عليه الماتيريو راه اوتوماتيكمون غادي ابليكي ليا على 4 ديال لي زيليمون اللي وسط منه. اوكي، مي ملي كيكونوا معزولين في ديك الحاله كيخصني نجليسي الماتيريال ديالي لشاك اليمون. مي ملي كيكونوا اون جروب يمكن لي نجليسي باغ اكزومبل الماتيريال ديالي بهذا الشكل هادي، تلاحظوا معايا راه ابليكا، ولا كنسيليكسيوني الجروب هو الاول وكنمشي للماتيريال اللي بغيت نابليكي عليه، كندير عليه بوطون دغوا وكنقول ليه ابليكي. هذه من جهه. مساله اخرى، دي فوا كنلقى مثلا شي جروب كاين عندي، ولكن ملي كنابليكي داك الماتيريال يعني على الجروب ما كيعطينيش كيف تنقولوا، ما كيافيشيش ليا الماتيريال ديالي على لوبجي اللي انا خديت. دي فوا كيكون ديجا لوبجي ديالي فيه واحد الماتيريال وديجا داخل في داك الجروب. يعني في ديك الحاله شنو كيدير اللوجيسيال؟ كيعطي الاولويه الماتيريال اللي مابليكي ديريكتومون على لوبجي ديالي. يعني الا بغيت مثلا هاد الماتيريال ديال لينوكس يتابليكا كيف تنقولوا على لي زوبجي اللي لداخل ديالو كاملين، كيخصني نسيبريمي هادوك لي ماتيريال اللي كيكونوا لداخل. باغ اكزومبل مثلا الا خديت الماتيريال ديال الفيتراج ونزلته في الكيب 3، تلاحظوا بلي الكيب 3 خدا لي الماتيريال ديال الفيتراج، لي زوطخ بقاو فيهم لينوكس. علاش؟ لحقاش انا بحال تنقولوا عطيتو ديريكتومون هذاك الماتيريال اللي بغيتو يتابليك عليه. دونك غادي نحيد انا غير باش نشرح لكم هذه المساله هذه. من بعد ما كان ابليكيو الماتيريو ديال لينوكس على لي بانس، غادي نمشي للكادر ديال لا فيترين. دونك كنجي هنايا ديجا درناها في جروب، كندخل كنقلب على نورمالمون فيتراج، هذا فيترين هي هذه. دونك ليكستريزيون كونترولي هو اللي كيمثل ليا الكادر ديالها. دونك غادي نجي نابليكي عليه الماتيريو ديال لينوكس. هنا واخا كيبان ليا كحل بحال هكذا، يعني لحقاش هادي نورمالمون لا سين دو طرافاي سي با، يعني ما دايرش في هذيك كيف تنقول حنايا لو غوندي داكتيال، مازال ما كاينش. يعني حتى كان ابليكي لو غوندي ديالي عاد تي افيشي ليا اكزاكتومون داك لو غوفلي ديال لينوكس، و يعني حتى لونفيرونمون ديالي كيلعب دور كبير. يعني ملي كنشوف الماتيريو نوار هنايا ولا كان ابليكي مثلا الفيتراج وما كيبانش ليا داك لو غوفلي ديالو ولا داك سبيكيلاريتي ديالو، ما يهمش. علاش؟ لحقاش هو اللوجيسيال ما كيعطيكش كيف تنقولوا حنايا الريزلتا فينال ديريكتومون في لابليكاسيون ديال لي ماتيريو. دونك خصني حتى نكالكيلي لو غوندي ديالي، عاد كيافيشي ليا داك لو غوفلي ديال الفيتراج وديال لينوكس بارابور لونفيرونمون اللي داير به. بون من بعد ما كنابليكيو الماتيريو ديال لينوكس، غادي نابليكي الماتيريو ديال الفيتراج بنفس الطريقه. دونك غادي نجليسي على الماتيريو ديال الفيتراج ونجليسي ديريكتومون لوبجي اللي بغيتو يتابليكا عليه. فوالا، دونك عندي هنايا البانو ديال هاد لا فيترين كنعطيها الفيتراج، وكنجي للجروب ديال لا بورت دونطري كنعطيها حتى هي الفيتراج. كيف ما شفنا كيبان ليا هادشي ترونسبارون، يعني كيبين ليا شنو كاين من الجهه الاخرى، ولكن ما كيبانش داك لو غوفلي، ما كيبانش داك لي فيل. لاحظتوا معايا كيبان واحد شويه هنايا لحقاش عندنا واحد ليكليراج باغ ديفو. اوكي، اللي غادي نلقاو هنايا نورمالمون عندي مع لي فلتر. سينو غادي نشوف دونك عندنا واحد ليكليراج بار ديفو. فوالا كاين هنايا في هاد لوبسيون هاد ليكليراج بار ديفو، نقدر ديزاكتيفيه، نقدر نبدل ليه لو سونس ديالو. هذا غير باش كنشوف كيف تنقول حنا انستون بروجي ديالي كيفاش داير. حطوا معايا دخلنا الاوبسيون، عندنا اكليراج بار ديفو. دونك هذه ليطاب الاولى. ليطاب الثانيه اللي غادي نخدموا عليها هي غادي نشوفوا كيفاش نديروا واحد لابياج لهاد لا فاصاد
وغادي نحاولوا نديروا ليها واحد التقسيم بحال لي ابي بلا لي كوبون، يعني با دوك لي بانو ديال لي كوبون كيتقادوا يعني كيتمونطاو على حسب لا فاصاد، كدير لهم واحد لا ستركتير ديالهم باش كتبان يعني كيف تنقولوا استيتيكمون نقيه. فوالا دونك شنو غادي ندير باش نقدر نخدم هاد لابياج هذا؟ اول حاجه غادي نعتمد عليها هو غادي خصني نجي لهاد البوليان. هاد البوليان دابا هو اللي كيمثل ليا لو بروجي ديالي ولا لا فاصاد ديالي. هاد البوليان هذا كيتكون من 3 اليمون، كيتكون من الكيب اللي حفر ليا هاد لا فاصاد ولا فاصاد بليس البوليان اللي هو اللي عطاني هاد ليفي هذا. انا شنو غادي خصني ندير باش يمكن لي نتحكم في هاد الكونتور بوحدو صوف هاد لابوي ديال لونطري برينسيبال وديال لا فيترين؟ كيخصني نكونفيرتي هاد البوليان هذا، يعني ما يبقاش بارامتريك، يرجع اوبجي واحد باش نقدر نلعب فيه كيف ما بغيت. دونك شنو كندير؟ كنسيليكسيوني لوبجي بوليان وكنمشي ليكون ديال كونفيرتي ولا اوتوريزي لي موديفيكاسيون. هنا ملي كنكونفيرتي راه هكذا كيبقى ليا اون جروب، يعني كيعطيني 12 اليمون. هاد لي 12 اليمون هادو غادي نحاول نكونفيرتيهم ولا نكونيكتيهم، يعني نرجعهم اليمون واحد. شنو كندير؟ كنكليكي على الجروب ديالي، كندير عليه بوطون دغوا وكنقول ليه هنايا سيليكسيوني ليست اوبجي، سافو دير داكشي اللي كاين لداخل ديال لوبجي كونتوني ديالو. من بعد تنقول ليه بوطون دغوا كونيكتي لي زوبجي اي سيبريمي. كاين عندنا هنايا كونيكتي لي زوبجي، يعني كيخلي لي لا سورس، حيت الا درت كونيكتي لي زوبجي بوحدها كيخلي لي لا سورس اللي فيها 12 اليمون، مي الى وفي نفس الوقت كيعطيني واحد اللي هو كونيكتي مجموعين. الثانيه كيعطيني كونيكتي لي زوبجي اي سيبريمي، يعني كي كونيكتيه وكيحيد لي لا سورس ما كيخليهاش، هي اللي غادي نختار لحقاش ما عندي ما ندير بلا سورس بوغ انستون. فوالا باش كيرجع ليا اوبجي واحد. يعني الهدف من هذه المساله هذه هو نتحكم في هذا الكونتور بوحدو. غير هنايا عندي واحد بتي بروبليم، هو هاد لا فاصاد هذه كيعطيها ليا مشكله من 3 فاس. هاد المشكل هذا نقدر نتفاداه انا من الاول. شنو كندير؟ غادي نرجع كونترول زد ولا نرجع للانيلي اللي عندي هنايا، نرجع للبوليان ديالي مازال نرجعو بارامتري كيف ما كان، حيت هذه هي الطريقه الوحيده اللي نقدر نرجع بها لحقاش ما درتش بزاف ديال لي زيطاب. كانت عندي لا سوليسيون باش نقدر نكونفيرتي هذيك لي يعني هذوك لي 3 فاس، ولكن عندي طريقه سهله اللي خصنا نعرفوها حتى هي كيفاش نقدروا نتعاملوا معها غير من البوليان. دونك شنو كندير؟ كنجي للبوليان ديالي هنايا في لي بارامتر ديال البوليان عندنا واحد لوبسيون سميتها ماسكي لي نوفيل اريت. هذه كنجي كنكوشيها انا هنايا باش يتافيشاو لي هذوك لي زاريت باش نعرفوا علاش كنهضروا. غادي نجي لافيشاج اون شونجي لو ستيل فيزيوال. هنا كنقول ليه مثلا اونباج دو غورو لين باش كيبانوا لي هذوك لي لين اللي بغيت نتخلص منهم. دونك كنكليكي على البوليان ديالي، من موراها كنجي لي بارامتر ديال هاد البوليان اللي كنلقاوهم في يعني في هاد لا باغ داتريبي. عندنا هنايا واحد لوبسيون اللي سميتها ماسكي لي نوفيل اريت. هادي كنديكوشيها ولا كنكوشيها، غادي تلاحظوا هذوك لي زاريت ما بقاوش. يعني ملي كندير هاد العمليه هادي عاد نرجع نكونفيرتي لوبجي ديالي، سيليكسيوني لوبجي ديالي كنكونفيرتيه وكندير داك الطريقه اللي درنا قبل ما نرجع لهاد ليطاب هادي. بون كنقول ليه هنايا بوطون دغوا كيف ما شفنا وكنقول ليه سيليكسيوني لي سو اوبجي. اونسويت كنقول ليه بوطون دغوا كونيكتي لي زوبجي اي سيبريمي باش كيرجعوا لي اوبجي واحد. من بعد ما كندير هاد العمليه هادي غادي نخليو هاد المرحله هادي اللي يعني السيكونس السادسه باش نشرحوها بطريقه اكثر، نخليو ليها الوقت ديالها الكافي ان شاء الله.